بسم الله الرحمن الرحيم ورجعت لكم فيديو جديد. انا عارفه ان انا مقصره معاكم في حوار البالون الفتره اللي فاتت دي، وبما ان يعني الفيديو اللي قبله كان بيتكلم عن الايفنت ده وكده، فاحنا النهارده في الفيديو ده هقول لكم بقى ايه انا ازاي ركبت السبايدر مان ده اللي هو 3D. طبعا هحاول كده اوريكم مقاطع كده بسيطه من يعني ايه من يعني الاشكال المختلفه من البالون، نقدر ازاي بسهوله جدا نقدر نتعلم حركه واحده نعمل بيها كل الاشكال دي، اذا كان بالباك دروب او حتى حاجه سيمبل بسيطه زي دي كده. فيعني يا رب بس الصور كده تكون عجبتكم، اتفرجوا بقى كده. تمام. إيه ممكن كمان نضيف معاها نيون، لو كمان هابي بيرث داي بنيون هتبقى احلى بكتير. إيه هنا دخلت بقى الحديد. طبعا انتوا عارفين الايفنت ده بقى، طبعا يعني اكيد شوفوا زمان. ده بقى لو حاجه اوبن اير، فطبعا انا بفضل طبعا اوبن اير، خلينا في الباك، بلاش تعملوا زي كده في الستاره دي عشان بهدلت الدنيا، بالذات لو في هوا طبعا يعني. بس وده كانت حنة كده بسيطة كيوت كده وظريفة. وكمان ما تنسوش عيد ميلادي اللي انا عملته برضو، كنت عم مدخله باك دروب وكنت عامله حاجه كده شبه الكتاب، والحمد لله كنت عامله يعني، بص كنت بحاول اعمل فكره ما، بس يعني الحمد لله يعني عدت على خير. تمام، يا رب تكون الحاجات دي كلها عجبتكم. كمان البلالين مهمة جدا جدا في كل الديكورات، نقدر نستخدمها أعياد ميلاد بقى، حنة، كتب كتاب، فرح، بص كمان يعني في كل حاجة نقدر نستخدم فيها البالون. فمهم جدا تعرفوا طرق عمل البلالين. لا مش طريقة عمل بالون نصنع بالونة، لا طريقة ديكور بقى، طريقة عمل ديكور البالون. بصوا كده في أشكال مختلفة من الديكورات ازاي. كمان بقى سبوع الولد والبنت مع الالوان بقى، السيم بقى المختلف، مثلا اذا كنا هنحط فيل، اذا كنا هنحط مثلا اي بقى شكل من السيم. يعني كنت عاملاها سبايدر مان في بلالين بقى 3D، بتبقى اشكال بقى مختلفه. مثلا لو لقيت حاجه قريب هظهرها. بس الايفنت ده برضو كان فيه، بصوا كان فيه حاجات بقى الحيوانات والحصان والزبرة والحاجات دي. هو مش 3D قوي بس زي دي، بس بصراحه دي كانت فظيعه. انا بس هنقول لكم تجربتي انا ركبتها ازاي. انا بصراحه كانت اول مره اجربها، عشان لو انتوا يعني عندكم ايفنت وحاولتوا ان انتوا تركبوها ولقيتوا نفسكم ان انتوا فشلتوا، يعني زي كده برضو انا اكيد فشلت في الاول. انا حقيقي ما كنتش عارفه بتركب منين، وخصوصا انها كلها مخرمه على بعض، يعني هي بتتنفخ كله مخرم على بعض، لو ركبتوها غلط ما فيش هتهوي تاني. تمام. فحاولت ان انا اركب، طب ازاي الرجل هنا، طب ازاي الايد هنا، كل حاجة مفكوكة وكم قطعة، رجلين وايدين وحاجات كده يعني. بس قدرنا ان احنا الحمد لله. بصوا انا بقيت ان انا ركبت الرجل الاول، وبعدين رجعت فكيتها، وبعدين عملت الايد، وهكذا. مش عايزه اتكلم في كتير قوي، اتفرجوا وشوفوا. ممكن يكون الفيديو ده ما يفيدش ناس كتير قوي، ناس تقول ايه الفيديو التافه اللي انت عاملاه ده، بس معلش. كان من واقع تجربتي في نفخ البالون. ممكن برضو حد اول مره، يعني انا شغاله في البالون على طول وحصل معايا كده، ما بالكم مثلا لو حد فعلا لسه مبتدئ او اول مره يمسك بالونه هيركبها ازاي او كده، فاهميني؟ هي بس بتبقى زي ايه، العوامة لما بتركب في حاجة كده. تمام، انتوا نفسكم هتقعدوا تلاقوا نفسكم بتركبوا اكنكم بتعملوا بازل لحد ما تتوصلوا يعني. المهم ما تنسوش اللايك بعد كل ده يعني. ودي كانت الراس برضو منفصل، تخيلوا حتى الراس منفصلة لوحدها. طبعا انا هنا استخدمت الايه اللي هو بتاعت البالون الفويل، مش اللي هي البالون العادية، لا اللي هي رفيعة خالص، دي اللي بتخش بننفخ طبعا من فوق مكان ليها، ونفختها ولقيت ايه ده لسه في حاجة غلط، فبنظبطها مع بعض. تمام، وهقول لكم كمان ازاي ركبتها على الستاند الباك دروب يعني. انا قلت بقى لازم انفخها عشان نشوف ملامحها عامله ازاي، وبعدين نقرر ايه اللي المفروض يتحط فين بالظبط. فاول ما نفختها لقيت ان لا، الرجل مقلوبه، في حاجه غلط فيها. طب يا ربي ايه، طب الايد تمام كده، دي يمين ولا شمال؟ فبدات ان انا احس ان في حاجه غلط. هي الرجل كانت اكتر حاجه غريبه. بصوا خدوا بالكم ان انا خدت وقت طويل قوي في النفخ، فكده معناها ان في يعني في هوا خارج، فمعناها ان في حاجه غلط. فنظبطها بقى. اخر ما زيت بصراحه قعدت ابص للصوره كده واقول يا جماعه في حاجه غلط، طب ما احنا ممكن نشوف يعني بتتركب ازاي او تتعمل ازاي. هي مش مكتوب عليها الطريقه، بس الصوره نفسها هتوضح لنا.
هو انا معرفش، لقيت نفسي سرحت ايه يا جماعه، هو في حاجه غلط ولا ايه؟ لا لا، طلعت المفروض كنا نبدل الرجلين. بس الفرق خالص إن بدلنا الرجلين والرجل كانت بتتربط في الايد كده. يعني هي كان شكلها ان هو الايد تتربط في الرجل، هي اول ما بتكملوها مع بعض هتحس انها بتتنفخ معاكم بكل سهوله، مفيش اي هوا خارج منها، يبقى كده هي تمام ومظبوطه. ميزتها بقى حاجه حلوه جدا، ان احنا ممكن نقدر بسهوله جدا نفكها ونشيلها في ايفنت تاني. فدي من المميزات اللي انا لقيتها فيها بصراحه. ممكن تكون سعرها يعني لحد ما، بس هي افضل بكتير من الفويل المدور وكده يعني. الحاجات اللي بتنفخ هيليوم دي شكلها حلو قوي، ان احنا ممكن نحطها على ستاند صغير، حتى لو مش عندنا باك دروب، مش عندنا حاجه، ستاند صغير فيه بالين نحطها فوقه. تمام. يعني انا كنت محتاره شويه فيها، بس اهو بحاول ان انا ايه، يعني المفروض تتحط فين، بس تمام يعني بنوصل في الاخر، المهم ان احنا نوصل يعني. بس كل اللي انا كنت محتاجه ان انا ابص على الصوره اشوف بس هي رجله معموله ازاي، ولا هي رجله كانت واقفه ازاي، عشان نقدر نعدلها. تمام، يبقى انا كده المفروض ادخل دي والايد تبقى ورا او قدام حسب، لان كان في كذا خرم، كان في كذا حاجه، وبدات نركبهم مع بعض، ولما نفختها لقيتها تمام بعد كده يعني في الاخر. هتعرفوا انها تمام لما تتنفخ وتبقى كويسه. هو زي كليبسه كده بالظبط يعني. فهي سهله قوي بصراحه، بس هي بس كل المشكله ان هي شبه بعض. بس اكنك بتشتغل في بازل يعني، ممكن تاخدها انت وابنك وانت بتنفخها عشانه يعني، ان هي كلعبه. بص اتنفخت في ثانيه ازاي لما كانت صح، اتنفخت بسهوله جدا ويعني اسرع مما اتخيل. بس كل الفكره بقى نخش في مرحله ان احنا نثبتها على البالون، دي حاجه مهمه جدا، وحسب شكل الستاند. يعني حسب شكل هنعمله ستاند عادي، لو مفيش باك دروب ولا في اي حاجه من دي ممكن نعملها ازاي. انا فضلت برضو فتره، طب انا اعملها كده، عارفه انتوا لما يكون حد مش عنده اي خطه، طب يمين شمال، طب شكلها ايه. حطيت بس يعني حطيت صفين بالون ليه، عشان تمسك فيها، لانها على الباك ما كانش نافع خالص. قلت طب اخليها تمسك نمبر فور كده. طب اعمل لك ازاي يا بنتي، طب ايه، طب امسكيه كده، عارفه انتوا اللي هو، عشان تعرفوا بس هي فعلا الحاجة ما بتبقاش أسهل إن الفيديو بيطلع 10 دقايق وإن الموضوع سهل، لا كل حاجة حتى لو بس حاجة بسيطة زي كده لا، أخدت مننا وقت كبير. بنلف بنفكر، طب نخطط لها ازاي، طب نعمل لها كذا ازاي. ده الناس برضو اللي مش مخططة في الأول، لكن المخطط في الأول هو عارف هيحط دي ازاي وهيحطها كده، فاهم. أنا كنت بعملها بالبركة يعني، سبحان الله كل حاجة كانت بالبركة اليوم ده. حقيقي كنا تعبانين جدا، فالدنيا كنا عاملين كل حاجه بايدينا بقى، فاهمين، فاللي هو ايه، يلا يا جماعه، يلا يلا بقى عدي اليوم معايا، عدي اليوم معايا، بصوا ايديكوا. بصوا بقى ثبته ازاي. طبعا احنا بنثبت البالون بالبالونه، البالون ده عادي يعني نثبتها ازاي، بالبالون المكرونه. هنا بخيط النار عادي جدا، ربطت في ايده وخليته يمسك الايه، ال- البالونه. وبنطعم بقى بالبالونه اللي هي دي. لو يا رب بس الجوده تكون مظبوطه، لانها مش احسن حاجه، بس تكون الفكرة وصلت لكم ان احنا نقدر، ان الحاجة مش اسهل ما يمكن. آه، حتى بان انها سهلة وايه بنفخ بالونة عادية، لا هي كل حاجة بتاخد وقت. واحنا يعني مش بننزل من بيتنا متعلمين بس نقدر ان احنا نكتسب ده بايه، بنجرب. يعني نجرب، فانا بنقل لكم تجربتي. يا رب تكون يعني رسالتي وصلت ليكم، ويكون فيديو لطيف وما يكونش دمه تقيل عليكم ويقولوا لا انا مش، انا هعمل انفولو المي بقى، ده مي بقت تنزل اي فيديوهات اي كلام. بس حقيقة انا كنت مصوراه من فترة، وقلت لا يمكن تستفيدوا منه او حاجة. وبس لو مش استفدتوا ادعوا لي برضو، ان شاء الله نعمل فيديوهات تانية مختلفة. وبس قولوا لي بقى محتاجين فيديوهات ايه الفترة الجاية.